الحياة شو بيرمزوا لشيء؟ ليك قلت أنا بلا ما يقفوا قبالي بلفهم وأنا بضبط وضعي معهم. يلي بيسمع بيقول جدة باشا. وشو قصة الحية بيوم الصداقة العالمي؟ شفناك منزلة صورتك مع الحية. شوفي شوف عم بعيونك ما تشعري ولا ولك هلا بتشلقيهم علينا. هل كانت اليوم رسالة لحدا من النجمات أو النجوم؟ هي رسالة للنجمات وصلت بعتقد، هو ما كان يوم الصداقة العالمي أنا اخترعته. أنا بخوف. بتعرفي تتعاطي مع الحية؟ إيه كل حية بعرف أتعاطى معها. بهيك قصص ما في طرق آمنة، كل الطرق غير سالكة. في حية شقرة، في حية سمرة. فهمت؟ انت ضلك تطلع على الحية وشوفها مين بتشبه أكثر شيء. أنا قصص جديدة عم تتحضر. حية جديدة. فهمت عليك، فهمت عليك. آها. في حية على الفساتين، على ال social media، حياة هيك. هو دراعك بيوجعك قوي يا جماعة. كانت لكل النجمات أو لنجمة معينة؟ لا صراحة يعني هي رسالة إنه بطل في محبة حقيقية بين الناس. ما عاد حدا تضامن مع حدا ولا عاد حدا زعل مع حدا، لك شو صاير لهم هالناس؟ بطلوا يتعاملوا كإنسان مع إنسان. خلص روقي يا بنت الحلال، قطعتي قلبي. بيتعاملوا بشراسة شغل فيها حقد وفيها هيك قلة محبة. ما حبيت. العمى شو صاير بهالدنيا؟ تقول دنيا آخر وقت. بس يكون حدا قاعد أنا ومزعوجة بصير أقول لمارسيل إنه في حدا عم يزعجني، في حدا فينا نمشي؟ ضرب يسد ما يرد، ياخد ما يجيب. سيدي برام يا روح. في حية يعني. ايه في حية. هبب لي بدني. طول بالك. ها؟ حية هي حية. خبرة، خبرة الحياة. خبرة، خبرة حسيو خبرة. بسم الله قلبك. شو؟ الليلة بدنا نولعها. اكيد حفلة، يلا حفلة الليلة، حفلة حفلة حفلة. يا وسع يا وسع يا وسع يا وسع يا وسع يا وسع. سهرة يلا سهرة. شفتوا من اجا؟ انا صار لي، انا صار لي القمر. حيايا حيايا كل النسوان حيايا.